ناضوا شي وحدين كيكومونطيو وكيسبوا، ما عجباتهمش بان فريق الرجاء البيضاوي عنده اكبر قاعدة جماهيرية في المغرب. شي وحدين دخلوا نوض حكا قابل راسك، علاش مقابل الرجاء؟ ترى بنادم عالم، ما عندكش حياتك الخاصة، ما عندك لا خدمة لا تلعبه. خويا انا الحمد لله باقي صغير، درت appartement ديالي شي 84 متر مريح فيها انا والعائلة الصغيرة ديالي. واحد المشيش كيبقى يجري فيها راسو بلا كريدي بلا والو، حلال طيبة. هنايا هما سمعوا التصفار، ما سمعوش الجمهور كيغني النشيد الوطني. اكيدا على كلام ال curve البلاغ الاخير اللي خرجوا صافرات الاستهجان. علاش؟ حيت ال terrain كان مخلط، الدعوة كانت مخلط، وكان وسطنا الغاشي، والجمهور هو اللي مشى تغنى في الصحراء المغربية وسط قلب الجزائر. والشعب جارات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، لقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال يا ربي. الدراري كيعرف الجميع، الفيديو الاخر دوينا على بعض النقاط، دوينا بان كاس العشرة سهلة وخاصنا انتدابات شحال من حاجة، كذلك دوينا على الجمهور ديالنا اللي كيضحي بالغالي والنفيس، اللي ما كيمشي مع الرجاء وما هموش المصير ديالو. وتما ناضوا شي وحدين كيكومونطيو وكيسبوا، شي دخل privé كيسب. علاش؟ حيت ما عجباتهمش بان فريق الرجاء البيضاوي عنده اكبر قاعدة جماهيرية في المغرب. حاجة باينة غادي تكعب، حاجة باينة غادي تعصب. علاش؟ حيت اصلا حيت هاد الهضرة كاينه، فهمتيني؟ حيت الرجاء البيضاوي عندها اكبر قاعدة جماهيرية، فهمتيني؟ شي وحدين دخلوا نوض حكا قابل راسك، علاش مقابل الرجاء؟ سير خدم على ترى بنادم عالم، كتصحابك واقيلا راه ما عندك والو، ما عندكش حياتك الخاصة، ما عندك لا خدمة لا تلعبه لا حتى شي حاجة، فهمتيني؟ شي وحدين عالم، دوك اللي كيكونوا كبار شوية في l'âge تا هما كيكومونطيو لك سير ولدي سير دير. خويا انا الحمد لله باقي صغير، درت appartement ديالي شي فين مريح 84 متر مريح فيها انا والعائلة الصغيرة ديالي، وعندي واحد المشيش كيبقى يجري فيها راسو، فهمتيني؟ هادشي بدون افتخار، فهمتيني؟ درتو ضربت عليه العذاب ودرتو الحمد لله. السلام عليكم. كاين اللي باقي كيخلص الطريطه 60 عام، فهمتيني؟ بلا كريدي بلا والو، حلال طيبة امولانا. اذا اخويا دابا تجي تبقى تقول لي سير دير فعل، الحمد لله برزقي، الحمد لله ما كنتسناش اللي عطيني. اما الرجاء، الحب ديال الرجاء والغيرة ديال الرجاء هي اللي كتخلينا ندويو. هادي من النقطة. نقطة اخرى، الموضوع الاخر اللي بغينا ندويو فيه هو الفيديو الدراري اللي قال لك التصفار على النشيد الوطني وشحال من حاجة. حنا كنا في ال terrain، شفنا شنو وقع. كاين شي انا كنقول لهم صغار العقول. علاش؟ حيت ال terrain كان مخلط، الدعوة كانت مخلط، وكان وسطنا الغاشي، فهمتيني؟ اول فيديو شوفوا الفيديو الدراري، والله هاد الفيديو الدراري كديروا ملي دخلوا اللعابه، والحمد لله كنا كنغنيو النشيد الوطني والصوت ديال النشيد الوطني مسموع مع هاد الجمهور الرجاوي. وسمع سمع. ما فهمش انايا، هما سمعوا التصفار، ما سمعوش الجمهور كيغني النشيد الوطني وال curva كتغني النشيد الوطني. وتاكيدا على كلام ال curva البلاغ الاخير اللي خرجوا ديال صافرات الاستهجان، تري curva كانت كتغني النشيد، حنا كنا في tribune، اذا ال curva قريبه لينا كيف سمعتوا في الفيديو كاين النشيد، الصوت جاي من بلاصة اخرى، mais تسمع هادو الدراري اللي لتحت بداو كيقولوا لا لا لا. المهم اللي كان في ال terrain راه حضر لهاد اللقطات صافي، من تما كيبقى تسمع النشيد الوطني. بنادم بغا، فهمتيني، باغينا منين يدوزو الجمهور ديالنا باش يضربونا في الوطنية ديالنا. راه تعيش الرجاء وديما مغرب، فهمتيني؟ الرجاء البيضاء والجمهور ديالها ديما ما، فهمتيني، ما هز رايه ديال البلاد وشحال من مرة، فهمتيني؟ راه هزينا رايه ديال البلاد مونديال 2000 في شله مسابقات 2013 في كؤوس خارج البلاد، في تونس. حتى هي، وداك الظلم التحكيمي اللي طرا علينا في العصبه، زينا ال drapeau ديال البلاد. يعني بلا ما نبقاو نضربوا في الوطنية ديال الجمهور، والجمهور هو اللي ال message ديال مانديلا اللي دار بوم، فهمتيني؟ والجمهور هو اللي مشى تغنى في الصحراء المغربيه، وسط قلب الجزائر، وسط الجزائر، في مدينه، وسط terrain اللي من سبابه انه خلاو البوليس ديال الجزائر انهم يتضاربوا مع الدراري ديالنا، وان شحال من واحد شت في الجزائر بسبب الصحراء المغربيه. يعني الدراري، ما فهمتيني، بلا ما نبقاو نضربوا في الوطنية ديال الجمهور ديالنا، راه ديما رجا و vive Maroc، والمغرب راه هذيك راه الام ديالك. نكونوا، فهمتيني، باش نسدوا هذا الموضوع الدراري، انا درت هذا الموضوع باش نوضح، فهمتيني، نوضح على كل كي commenter وكيسبوا، ونوضح على بنادم اللي بغى يخرج فينا طول وعرض. وديما رجا ولا على الدرجه، ونتمناو خير الفرقة ديالنا، و الله يدير اللي فيها الخير.